هذا العناية محمد 1921، 100 سنة وشهر. وجيت عن هنا بالتلقيح ولقيت الناس قبلوني مزيان، من القايد من الناس اللي وقفوا، الله يعمرها دار ويعمرها نقله والله ينصر محمد السادس. جات مزيانه لقاح، جات مزيانه واستقبلونا الناس مزيان، لا من القايد ولا من الناس اللي مقابلين، الله يعمرها دار. كان طالب من الناس يبقاو الناس موظفين اللي مقابلين بحال هاد المقابلة هذه. طالب من الناس من اصدقاء واصدقاءات اجيو ديروا تلقاح راه في الصالح ديالكم، والله ينصر محمد السادس. صافي تبارك الله عليك.